بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وما زلنا بنستعرض نصوص محرفة مهمة ومؤثرة. وزي ما بنقول في بداية كل فيديو، عايزكم تاخدوا بالكم من أنهي مخطوطات هي اللي فيها التحريفات، وهل هذه التحريفات استمرت وانتشرت فبقت موجودة في الغالبية العظمى من مخطوطات العهد الجديد. احنا بنتكلم على العهد الجديد تحديدا، ونرجع نسأل نفسنا سؤال في غاية الأهمية: ازاي نقدر نثق في نص هذه المخطوطات وفي نص الكتاب المقدس، في نص العهد الجديد تحديدا، وقد حدث فيه كل هذا التحريف؟ في البداية، لو أنت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. نبدأ بنص موجود في إنجيل مرقس 13:33. النص في الفان دايك بيقول: انظروا، اسهروا وصلوا لأنكم لا تعلمون متى يكون الوقت. تم إضافة عبارة وصلوا. ما انتوا هتقعدوا تسهروا، هتعملوا ايه يعني؟ تسهروا تفضلوا قاعدين وخلاص ما تعملوش حاجة؟ لا، لازم وصايا المسيح تكون أرقى روحيا نوعا ما، فيبقى انظروا، اسهروا وصلوا. خصوصا ان في نص مقابل في مرقس 14:38 المسيح قال لهم: اسهروا وصلوا لئلا تدخلوا في تجربة. فبالتالي اسهروا مش بس اسهروا خلاص، لا، اسهروا وصلوا، نوع من انواع الهارمونيزيشن. فنبص على الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن، هنلاقي ان في هامش هنا الشكل القصير بيدي تقدير بي يعني الشكل اللي احنا اخترناه هو الصح، لكن في نوع من الشك، او غالبا هو الصح. يعني ايه بقى المشكلة؟ قالك اصل النص من غير وصلوا ده اللي موجود في الفاتيكانية وموجود في بيزا وفي بعض اللاتيني وفي القبطي الفيومي. يعني الشكل موجود في شواهد قليلة جدا جدا. هو ده الأصل، هو ده الصح. في بقى وصلوا اسهروا وصلوا، ده موجود فين؟ موجود في السينائية، يعني من الأقدم برضو، ومعاه السكندرية ومعاه الأفرامية ومعاه واشنطن، وموجود تقريبا في كل الشواهد التانية لغاية ما بقى موجود في النص البيزنطي، نص الأغلبية. موجود في لاتيني وموجود في الفولجاتا، موجود في الأقدم السورياني، وموجود في قبطي وأرميني وإثيوبي وسلافوني، وموجود في الترجمة الأرمينية للدايتسرون. خلي بالك هنا الشكل الأخير ده شكل بسيط جدا، هو يعتبر نفس الشكل ده اللي هو اسهروا وصلوا، لكن هنا خلوا بالكم ايه؟ انظروا، اسهروا وصلوا. هنا ايه؟ انتبهوا واسهروا. لا، مفيش وادي، الوادي مش موجودة. هي انظروا، اسهروا وصلوا. في شكل تاني بيضيف الوهدي كاي في الأول، فتبقى واسهروا وصلوا، وده موجود في الأقدم القبطي. تحريف قد يظهر انه بسيط جدا، عادي، اضفنا كلمة ولا كلمتين، ايه المشكلة؟ لا، بيكشف لك اولا ان الشكل المحرف للنص موجود في الأقدم، وموجود في الأغلب، موجود في عدد ضخم جدا من الشواهد، موجود في السينائية الأقدم، موجود في القبطي الصعيدي الأقدم، موجود في السورياني السينائي الأقدم، موجود في اللاتيني كله تقريبا ما عدا بيزا وشوية مخطوطات. وهو ده اللي خلاهم كأن يعني هي دي الإشارة. دي بيزا متفقة مع الفاتيكانية، وده ما بيحصلش كتير، فيبقى غالبا الشكل ده هو اللي صح. لكن الشكل الصحيح للنص موجود في شواهد تتعدى على أصابع اليدين: 1 2 3 4 5 6 7، والنص القبطي الفيومي. الباقي كله بما فيهم الأقدم في نسخ كتير حتى في اليوناني هو اللي فيه النص المحرف. ده يدل على ايه؟ ان التحريف كان مبكرا جدا علشان يبقى في السينائي الأقدم، ويبقى في الأغلبية، ويبقى في أقدم بعض الترجمات التانية. ده التعليق بتاع بروس ميتزجر في التكستوال كومنتري on the Greek New Testament. بيقول ايه بقى؟ The committee regarded the reading كذا، اللي هو وصلوا. الكوميتي اللي هو اللجنة يعني، بتعتبر ان القراءة دي او الشكل ده للنص
as a natural addition derived perhaps from 1438. إضافة طبيعية. natural addition. إيه إضافة طبيعية دي؟ اللي هو عادي جدا وطبيعي إن الناسخ يضيف إضافة زي كده. وبعدين بيقول لك the many copyists were likely to make independently of one another. ما علينا. دي برضو نقطة مهمة. بيقول لك if the words had been present originally. لو العبارة وصل له كانت موجودة في الأصل. ما هو سبب الحذف؟ It is difficult to account for their omission in كذا. صعب جدا نبرر ليه هم مش موجودين في الفاتيكانية وبيزا وفي الشواهد التانية المختلفة المتنوعة دي. احنا عملنا فيديو عن العائلات النصية. الفاتيكانية عائلة سكندرية، بيزا عائلة غربية، وبعدين في عندك لاتيني تاني عائلة غربية، مع قبطي فيومي مفروض سكندري، مع مخطوطة أحرف صغيرة مفروض بيزنطي. ما هو تبرير عدم وجود هذه الكلمات في هذا التنوع العجيب من المخطوطات؟ ده تحريف في غاية الأهمية. النص نفسه مش مهم، دلالة التحريف مهمة، أو اللي احنا شايفينه في المخطوطات ده مهم جدا. ننتقل إلى نص آخر أيضا من أهم التحريفات ومن أخطر التحريفات، لأنها بتضرب كذا حاجة. النص في مرقس 14:68. النص في الفان دايك بيقول فأنكر قائلا. مين اللي أنكر؟ بطرس. بطرس أنكر قائلا لست أدري ولا أفهم ما تقولين، وخرج خارجا إلى الدهليز فصاح الديك. عبارة فصاح الديك دي عليها خلاف ما بين المخطوطات. هي ثابتة في كل الترجمات إلا الترجمة الأخرانية دي اللي هي الترجمة البوليسية. احنا قلنا الفان دايك، الإنجيل الشريف، كتاب الحياة، اليسوعية العربية المشتركة، الترجمة البوليسية اللي هي ترجمة كاثوليكية. ومضى نحو الخارج إلى الدهليز نقط. وبرضو في عندك اليسوعية ما فيهاش ومضى إلى خارج الدار نحو الدهليز، ما فيش وصاح الديك. لما نبص على الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن بنلاقي عبارة وصاح الديك محطوطة ما بين قوس واحد مربع. قوس واحد معناه إن احنا مش عايزين نحذف النص، ممكن يكون إضافة. وزي ما قلت قبل كده دبل براكتس، قوسين مربعين من كل ناحية، معناها إنها قطعا إضافة لاحقة. قوس واحد معناه احتمال يكون إضافة لاحقة. إيه المشكلة أصلا في الموضوع؟ أصل في كلام للمسيح متعلق بالديك هيصيح كم مرة، وده تناقض مشهور جدا ما بين الأناجيل. المسيح قال قبل ولا بعد، والديك المفروض يصيح كم مرة؟ فبالتالي كون ان الديك يصيح مرة ده مهم جدا. طب لو الديك ما كانش صاح في هذه المرة يبقى النبوة بتاعت المسيح ما تحققتش، فراحوا أضافوا فصاح الديك. ده من وجهة نظري. خلي بالك هم بيدوا للمشكلة تقدير سي، وخلي بالك من اللي حصل في المخطوطات. ايه اللي حاصل بقى؟ وصاح الديك دي موجودة فين؟ موجودة في السكندرية والأفرامية وبيزا ومخطوطات تانية، وهي اللي موجودة في الغالبية العظمى، وموجودة في النص البيزنطي نص الأغلبية، موجود في كتابات القراءات الكنسية، مخطوطات لاتيني، الفولجاتا، السرياني، البشيطة والهراكليني، وبعض مخطوطات القبط الصعيدي والأرميني والأثيوبي والجورجي متأخر والسلافيني وبعض الآباء. طب العبارة دي وصاح الديك مش موجودة فين؟ في الأقدم والأصح. فلما بنرتب المخطوطات بشكل تاريخي بيبقى واضح جدا ان هذه اضافة لاحقة مش موجودة في الاقدم، وبنلاقيها موجودة في المخطوطات اللي بعد كده. لا، ده هو عايز يقول لك السينائية والفاتيكانية فيهم الشكل المحرف، فيهم الشكل المحرف. ده مش بس الاقدم اليوناني اللي هو السينائية والفاتيكانية، لا ده كمان الاقدم السورياني اللي هو السورياني السينائي، وكمان بعض المخطوطات القبطية الصعيدية مع النص البحري ما فيهمش وصاح الديك. تعليق بقى عليه القيمة من بروس ميتزجر في كتابه The Textual Commentary on the Greek New Testament. A Textual Commentary on the Greek New Testament بيقول It is difficult to decide whether these words were added or omitted from the original text. صعب ان احنا نقرر او نحدد الكلمات دي وصاح الديك هل هم اضافة ولا المفروض ما يكونوش موجودين في النص الاصلي. ايه بقى المشكلة؟ قالك It is easy to explain their addition. سهل ان احنا نبرر اضافتهم. ايه بقى تبرير الاضافة؟
copyists would have been tempted to insert the words in order to emphasize the literal fulfillment of Jesus' prophecy in verse 30. يعني بيقول لك ان النساخ هيكونوا tempted، يعني في عندهم نوع من الاغراء ان هم يحققوا نبوة المسيح بشكل حرفي. نبوة المسيح دي اللي موجودة في العدد 30. فيبقى بالتالي كون ان الكلام اضافة لاحقة مع الاخذ في الاعتبار. اصل خلي بالك انا بتهم ساعات اللجنة بتاعت الجريك نيو تستمنت ان هي عايزة تحل مشاكل وخلاص. انت عندك واضح جدا من الترتيب التاريخي للمخطوطات السينائية والفاتيكانية ما فيهاش هذه الإضافة وردت في مخطوطات تاريخية من بعدها زي السكندرية والأفرامية وبيزا، فهي إضافة لاحقة واضح في النص اليوناني. لا، ده انت بتخلي المخطوطات الأقدم هي اللي غلط، وده أمر خطير جدا ان انت تخطئ الأقدم. يعني ده معناه ان التحريف مبكر جدا لدرجة ان اقدم المخطوطات فيها الشكل المحرف. يبقى التحريف قبل الاقدم علشان ينتشر يبقى موجود في الاقدم. انا شايف ان ده استهبال منهم. هم لا، انا شايف دي مشكلة سهلة ومفيهاش حاجة. النص من غير وصاحة ديك وهم اضافوا وصاحة ديك. It is easy to explain the addition. سهل ان انت تبرر الاضافة. طيب وبعدين قال لك ايه بقى؟ انت بتقول ان الكلمات دي اصلية والنساخ حذفوها. طب حذفوها ليه؟ هنا بيقول لك it is also easy to explain the omission of the words. سهل ان احنا نشرح ليه الكلمات ممكن تتحذف. ليه؟ قال لك copyists wished to bring the Markan account of 2 cock crowings into harmony with the narratives of the other 3 gospels which mention only 1 cock crowing. يا تنتن. يعني انت عندك مشكلة. ليه النساخ يحذفوا هذه العبارة؟ علشان العبارة دي بتخلي الديك يصيح مرتين. Markan account of 2 cock crowings. والديك ما بيصيحش مرتين، الديك بيصيح مرة واحدة في ال3 أناجيل التانية، متى ومرقس ولوقا. يبقى ده تناقض، فعايزين نحل التناقض. فحل التناقض بحذف العبارة. بس العبارة مهمة لأنها بتحقق نبوة للمسيح، يا إما كلام المسيح ما تحققش في العدد رقم 30. فبقت من هنا المشكلة صعبة. احنا فاهمين ليه ممكن وصاحة ديك تنضاف ليه؟ علشان تحقق النبوة. طب ليه وصاحة ديك ممكن تتحذف علشان يبقى فيه هارمونايزيشن مع عدد مرات صياح الديك في مرقس مع ال3 أناجيل التانية. اللي هو انت يعني انت هتقع في مشكلة. وريني بقى يا معلم هتحرف ازاي علشان تخرج من المشكلة. لو حذفت يبقى انت وقعت في مشكلة ان النبوة ما اتحققتش. طب لو اضفت وقعت في مشكلة التناقض مع الاناجيل التانية. فينا بيقول لك the committee decided that the least unsatisfactory solution was to include the words in the text but to enclose them within square brackets. اللي هو يعني ايه؟ احنا هنحط النص بس هنحطه ما بين قوسين. عايز تقراه من النص اقراه، مش عايز تقراه من النص ما تقراهوش. المفروض احنا نثق في كتاب ده حالته. دي مشكلة من اهم المشاكل، بتخليك تشوف المدعكة في المخطوطات عاملة ازاي، وبتخليك تشوف هم كانوا بيحرفوا ليه والانهي اهداف. ننتقل الى نص اخر في انجيل لوقا 4:8. فاجابه يسوع اذهب يا شيطان انه مكتوب للرب الهك تسجد واياه وحده تعبد. وكان في نص تاني اللي هو لوقا 4:4 ليس بالخبز وحده يحيى الانسان بل بكل كلمه من الله. اضافه بكل كلمه من الله. ليه؟ علشان هارمونايزيشن. هنا برضو اذهب يا شيطان هارمونايزيشن. ليه؟ عشان نفس النص في متى 4:10 يسوع بيقول له اذهب يا شيطان لانه مكتوب للرب الهك تسجد واياه وحده تعبد. فعشان نخلي التو اكاونتس القصتين في متى وفي لوقا شبه بعض، المليان يصب على الفاضي، الزيادة اللي عند متى يصب على اللي مش موجود في لوقا. لو بصينا على الجريك نيو تستمنت هنلاقي ان الجريك نيو تستمنت لم تكترث اصلا
انها تحط لك هامش ولا تبين لك ان في خلاف. فنبص على المرجع التاني اللي انا دايما بنسى اسمه لانه مكتوب هنا، المفروض قبليه بقى جيجرابتاي دي قبليها اذهب يا شيطان. اذهب يا شيطان دي موجودة فين؟ موجودة في السكندرية وفي بيزا، شاهدين مهمين. الشكل القصير مش موجود في السينائية والفاتيكانية. الشكل الإضافة إذا بشيطان بدأ يظهر في الخامس، لاقى قبول لغاية ما انتشر في الماجوريتي تكست، وتحريف صغير كده بسيط اللي هي بإضافة جاردي دي. الشكل ده هو اللي انتشر لغاية ما وصل للتكستس ريسبتس، النص المستلم. عادي جدا ان احنا نلعب في كلام المسيح، عادي جدا ان احنا نوفق ما بين الاناجيل علشان نخليهم شبه بعض على قد ما نقدر. ننتقل الى نص اخر في انجيل لوقا 4:18. النص في الفان دايك بيقول في وسط السياق ان المسيح دفع اليه سفر اشعياء، ولما فتح السفر وجد الموضع الذي كان مكتوبا فيه روح الرب، اللي هو النص بتاعنا ده بقى، روح الرب علي لأنه مسحني لأبشر المساكين، أرسلني لأشفي المنكسري القلوب، لأنادي المأسورين بالإطلاق وللعمي بالبصر، وأرسل المسحقين في الحرية. العبارة دي أرسلني لأشفي المنكسري القلوب إضافة لاحقة. ليه إضافة لاحقة؟ ده مفروض اقتباس من إشعياء. طب النص بيقول إيه في إشعياء؟ في إشعياء 61:1 روح السيد الرب علي لأن الرب مسحني لأبشر المساكين. أبشر المساكين موجودة، مسحني لأبشر المساكين. أرسلني لأعصب منكسري القلب، مفيش أرسلني لأعصب منكسري القلب، دي مش موجودة في الأقدم والأصح. وبعدين لأنادي للمسبيين بالعتق والمأسورين بالإطلاق، لأنادي المأسورين بالإطلاق والعمي بالبصر. في خلاف كده. المهم إن إشعياء في عبارة منكسري القلوب، والمفروض ان المسيح بيقتبس من اشعياء. في اصلا مشكلة في الاقتباس بغض النظر، حاول تخليه شبه اشعياء، ضيف الحتة بتاعت ارسلني لاشفي المنكسر القلوب. فنبص على الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن، نلاقي ان فيه هامش. الشكل القصير بتقدير ايه هو اللي موجود في السينائية والفاتيكانية وبيزا ومخطوطات تانية منها لاتيني كتير ونسخ مهمة للفولجاتا، وأقدم سورياني السورياني السينائي، وفي القبط الصعيدي الأقدم والبحري والأرميني والأثيوبي وآباء كثر. في بقى إضافة بتاعت منكسري القلب شبه إشعياء 61:1. فالإضافة دي ظهرت إمتى؟ عندك المخطوطة السكندرية. الإضافة لاقت القبول لغاية ما انتشرت، لغاية ما وصلت للنص البيزنطي نص الأغلبية، وموجود في كتابات القراءات الكنسية وبعض النسخة الفولجاتا المش عارف مين، وفي السورياني البشيطة والهرقلينية والفلسطينية، وبعض مخطوطات البحري القبطي البحري والجورجي والسلافيني وبعض الآباء. بروس ميتزجر بيقول في التكستوال كومنتري on the Greek New Testament بمنتهى البساطة This is an obvious scribal supplement introduced in order to bring the quotation more completely in accord with the Septuagint text of Isaiah 61 verse 1. إضافة واضحة إن الناسخ حاول يقرب الاقتباس بتاع المسيح للنص اللي موجود في إشعياء 61:1، لكن أنهي إشعياء فيهم؟ الإشعياء بتاع الترجمة السبعينية. ودي نقطة مهمة، إن أغلب اقتباسات كتبة العهد الجديد من الترجمة السبعينية اليونانية. حتى متى المفروض الكثير جدا من الآباء قالوا إن متى كتب إنجيله بالعبرية وكتب إنجيل أقوال ولا إنجيل قصصي، دي مشكلة كبيرة. طيب ماشي، يبقى متى المفروض في الأصل كان كاتب بالعبري. طب لو أنت بتكتب بالعبري وهتقتبس من العهد القديم، تقتبس من العهد القديم العبري ولا اليوناني؟ تقتبس من العهد القديم العبري. طب لو جيت بقى تترجم الكتاب باقتباساته، هل يصح ان انت تقوم مبدل الاقتباسات من النص العبري بدل ما تترجمه انت لليوناني، تروح تشوف الترجمة السبعينية بتقول ايه وتشيل الاقتباسات الاصلية وتحط الترجمة اليونانية بتاعت الترجمة السبعينية؟ دي من ضمن أدلة إن كاتب إنجيل متى. طبعا النص اللي احنا بنتكلم فيه ده في لوقا، لكن برضو متى وقع في نفس المشكلة، إنه غالبا لما بيقتبس من العهد القديم اقتباساته بتكون موافقة للنص زي ما هو موجود في السبعينية مش النص العبري. وده معناه تحريف العهد القديم مع تحريف العهد الجديد علشان يوافق التحريف بتاع العهد القديم. فل الفل.
نص تاني في لوقا 9:54، النص في الفان دايك بيقول: فلما رأى ذلك تلميذاه يعقوب ويوحنا قال: يا رب أتريد أن نقول أن تنزل نار من السماء فتفنيهم كما فعل إيليا أيضا؟ هذه العبارة كما فعل إيليا أيضا كأنها يعني معلومة تاريخية، جزاكم الله خيرا، ما نعرفش انتوا أضفتوها ليه غير كده. مفيش يعني، انا ما شفتش بتعليق بنص مقابل او حاجه زي كده. وبعدين كأن هذه العباره اللي هي بتاعت يا رب أتريد ان نقول ان تنزل نار من السماء فتفنيهم، ده اللي خلى كمان الاضافه اللي بعد كده اللي هم فالتفت وانتهرهما وقال: لستما تعلمان من اي روح انتما لان من الانسان لم ياتي ليهلك انفس الناس. ايه يا مجرمين اللي انتوا بتقولوه ده؟ نار من السماء تنزل تفنيهم، لم ياتي ليهلك انفس الناس بل ليخلص. دي اضافه من وحي فكره التلاميذ الوحشه بتاعت ان تنزل نار من السماء فتفنيهم. اضافه بقى كما فعل ايليا ايضا دي ما علينا. فهنا نبص في الجريك نيو تestament فورث ريفايزد اديشن، هنلاقي ان في هامش الشكل القصير موجود في البرديه 45 و75 والسينائيه والفاتيكانيه، ومع ذلك بيديها تقدير بي. ليه تقدير بي؟ ليه يا حبيبي شايف ان غالبا؟ ليه مش متاكد؟ ليه مش تقدير ايه؟ ده انت عندك الاقدم والاصح برديتين واهم مخطوطتين في القرن الرابع، عايز ايه تاني؟ ده عندك كمان السورياني الكوريتوني والسورياني السينائي، اقدم سينائي، وعندك كمان اقدم قبطي. ايه مشكلتك؟ قال لك كما فعل ايليا ايضا، دي موجوده في السكندريه والافراميه وبيزا واشنطن، ولقى قبول وبقى موجود في الاغلبيه والنص البيزنطي وكتابات القراءات الكنسيه، وموجود في شويه لاتيني مع الباقي السورياني مع بعض القبطي وكذا كذا. وبعدين في عندك شكل تاني، بروس ميتزجر بقى بيقول لك ايه في التكستوال كومنتري on the Greek New Testament. قال لك القراءة دي اللي هو كما فعل إيليا أيضا as well as the longer readings in verses 55 و 56 اللي هو الإضافة لستما تعلمان دي had fairly wide circulation in parts of the ancient church. دي إضافة مبكرة جدا، ومبكرة ancient church الكنيسة المبكرة. wide circulation يعني ايه؟ يعني كانت منتشرة بشدة، موجودة اهو لغاية ما بقت موجودة في الأغلبية، وفي السوريان البشيطة والهراكلينية والقبطي وكذا وكذا. وعندك باسيليوس وخريسوستوموس وأمبروسيستور وكذا وأغسطين، ما علينا. لكن واضح انها إضافة لاحقة. هنا بيقول لك the absence of the clauses however from such early witnesses، يعني الغياب من شواهد مبكرة جدا، سورياني سينائي قبطي صعيدي وبحري والبرديتين مع السينائية والفاتيكانية، suggests that they are glosses derived from some extraneous source written or oral. كأن ده تقليد او احنا ما نعرفش هم جابوه منين يعني، بس غيابه من هذه الشواهد القديمة بتشير انها اضافة. لكن واضح ان دي كانت نصوص مهمة واضافة مبكرة جدا وانتشرت جدا in parts of the ancient church، في اجزاء من الكنيسة الاولى. فيبقى ده بيبين ان التحريف كان مبكرا جدا. ننتقل الى نص اخر موجود في لوقا 22:64. النص في الفان دايك بيقول: وغطوه وكانوا يضربون وجهه ويسألونه تنبأ من هو الذي ضربك؟ بيلعبوا صلح على دماغ لا اله الا الله، على دماغ الاله. يعني المفروض الواحد يقول ربنا نجى المسيح من هذه الاهانة، لا هم بيقولوا لا ده الاله بقى، الاله نفسه هو اللي حصل فيه كده. ايه الاضافة؟ وكانوا يضربون. هنا المفروض يغطون وجهه ويقولون تنبأ من ضربك. مفيش ضرب في النص، ففي ناسخ حب ما نضيف انه اتضرب. وكانوا يضربون وجهه وغطوه وكانوا يضربون وجهه، وعشان كده بيسألوه من هو الذي ضربك. طيب يعني إضافة علشان خاطر يبين السؤال، أو هو شايف إن في نقص فبيجبر النقص ده بإضافة. الشكل القصير ده موجود فين؟ طبعا الجريك نيو تestament كالعادة مش مهم، احنا بمزاجنا اللي بنقرر ايه التحريفات المهمة اللي نوضحها لكم في الهامش وايه اللي لا يستحق. كتابكم انتوا حرين فيه براحتكم يعني. الشكل القصير من غير يضربون ده موجود في البردية 75 والسينائية والفاتيكانية، فخلصت على كده. لكن هذه الإضافة موجودة في المخطوطة السكندرية وموجودة في بيزا شكل منه مش عارف. والمهم ان الشكل ده
لاقى قبول وانتشر من القرن الخامس لغاية ما دخل نص الأغلبية الماجوريتي تكست ووصل للتكستس ريسبتس النص المستلم. تحريف من القرن الخامس زي تحريفات كتير جدا عادي. الجريك نيو تستمنت مش مهم تعرف بيه، مش مهم. ننتقل إلى نص آخر في لوقا 22-62، واكتشفت التحريف ده قدرا وانا بقلب في المراجع. يعني انا كنت ببص في بعض المراجع ده ما كانش مذكور، لكن وانا بقلب في النص ظهر لي قدرا كتعليق في الكتاب بتاع بروس ميتزجر تكستوال كومنتري اون ذا جريك نيو تستمنت. نص بالكامل عليه خلاف. فخرج بطرس الى خارج وبكى بكاء مرا. النص ده في لوقا 22-62. طبعا النص موجود في كل الترجمات، لكن ده مش معناه ان عليه ما عليهوش خلاف في المخطوطات. مش معنى ان الترجمات اتفقت ومفيش ما بينهم خلاف ان لا يوجد خلاف في المخطوطات. ومش معنى ان الجريك نيو تستمنت ما ذكرتش الخلاف ان في خلاف في الهامش، ما حطتش هامش. مش معنى عدم ذكر خلاف ما بين المخطوطات ان ما فيش. فهنا النص include verse 62 ده شبه متى 26-75 ومرقس 14-72. انا اول ما اشوف ده اعرف harmonization، سبب الاضافه. طب هي موجوده فين؟ موجوده في البرديه 75 والسينائيه والفاتيكانيه وبيزا، وموجود في السورياني الكوريتوني والسورياني السينائي والقبط الصعيدي والبحري والارميني والاثيوبي والجورجي وعند اباء. وبعدين في تحريفه كده في النص. خلي بالك هنا النص ما فيهوش بطرس. النص في الجريك نيو تستمنت فورث فيرد اديشن ما فيهوش بطرس. هنا فخرج بطرس، فهنا قال لك مين؟ هو بطرس، بطرس اللي خرج. شكل النص ببطرس ده اللي موجود في السكندرية واشنطن، وهو ده الشكل اللي موجود في الغالبية العظمى من المخطوطات في النص البيزنطي كذا كذا كذا. طب النص كله غير موجود في مخطوطة من الأحرف الكبيرة وبعض مخطوطات لاتينية كتير. فليه النص يتحذف؟ هو ده السؤال، لماذا يحذف النص؟ جه بروس ميتزجر بيقول في التكستوال كومنتري on the Greek New Testament although it is possible that the verse has come into the Lucan text from the parallel passage in كذا. ده بيبدأ التعليق ايه؟ انه احتمال it is possible، ممكن ان النص يكون دخل التقليد اللوقاوي او نص انجيل لوقا بسبب هارمونايزيشن، ان في زيه في متى وفي زيه في مرقس. بس انت المشكلة اللي انت لو انت اقريت ان النص ده ما كانش موجود وان الاوميد فيرس هو الاصل، يبقى انت قضيت على المخطوطات. ليه؟ لان انت ما عندكش غير شبه مخطوطة يونانية واحدة اللي باقي فيها النص مع شواهد لاتيني. يعني ده معناه ان ممكن الشكل الاصلي يختفي تماما من المخطوطات بسبب اضافة مبكرة جدا جدا. فهذه الاضافة اترسخت في التقليد النصي لغاية ما بقت موجودة في الاقدم وفي الاغلب. طب انت قول لي، يعني هنا بيقولك a majority of the committee regarded it as more probable that the words were accidentally omitted from several witnesses. ان العبارة او النص اتحذف بالخطأ من شواهد. طب قول لي اتحذف ازاي؟ قول لي مثلا بدايات متشابهة، نهايات متشابهة، بدنجان متشابه. اديني السيناريو اللي على اساسه كان ممكن النص ده يسقط سهوا. طب إذا ما كانش سقط سهوا يبقى اتحذف عمدا، لكن لا يوجد سبب لحذفه عمدا. يبقى احنا في مشكلة إن لو الشكل ده هو الأصل يبقى مخطوطاتنا دي مضروبة بالنار. يبقى الأصل ده تقريبا ضاع إلا بقايا من أهل الكتاب. يعني سبحان الله حال المخطوطات، إن الله عز وجل اطلع على أهل الأرض فمقتهم عربهم وعجمهم إلا بقايا من أهل الكتاب. فهو كأن يعني الواحد بيطلع على مخطوطات العهد الجديد فيمقتهم بكل أشكالهم، يوناني ولاتيني وقبطي وسورياني وجورجي، إلا بقايا قليلة جدا هي اللي ما زال فيها الشكل الصحيح. ننتقل إلى نص آخر في إنجيل لوقا 23-38. النص في الفان دايك بيقول وكان عنوان مكتوب فوقه بأحرف يونانية ورومانية وعبرانية هذا هو ملك اليهود. استهزاء يعني اللي ما يشتري يتفرج. أي حد يعرف أي لغة من دول
بقى مكتوب على يافطة على دماغ المسيح هذا هو ملك اليهود باليوناني والروماني اللي هو اللاتيني يعني والعبراني. الجملة دي إضافة لاحقة. ليه إضافة لاحقة؟ هارمونايزيشن، عشان في زيها في إنجيل يوحنا فقرأ هذا العنوان كثيرون من اليهود لأن المكان الذي صلب فيه يسوع كان قريبا من المدينة وكان مكتوبا بالعبرانية واليونانية واللاتينية. خد موضوع الكتابة ده المليان يصب على الفاضي في مدعكة كده بسيطة، مدعكة بسيطة في ترتيب اللغات. والمهم يعني الشكل القصير هو اللي موجود في البردية 75، السينائية اتحرفت، الفاتيكانية ومخطوطات تانية. مدعكة كده، مدعكة. تعليق بروس ميتزجر في التكست والكومنتري on the Greek New Testament بيقول The mention here of the 3 languages، ذكر اللغات الثلاثة is almost certainly a gloss، إضافة كده يعني حاجة إضافة حلوة يعني. Probably taken from the text of John 19:20. إيه بقى ليه وصلت للنتيجة دي؟ قال لك أولا it is absent from several of the earliest and best witnesses. الإضافة دي غايبة غير موجودة في الأقدم والأفضل. B. The authorities that insert the words differ among themselves. يعني الشواهد اللي بتضيف الإضافة دي ل3 لغات بتختلف فيما بينها، مش متفقة على نص واحد. الثالث there is no satisfactory explanation for the omission of the statement. لو كانت أصلية ليه تتحذف؟ نختم هذا الفيديو بنص آخر موجود في لوقا 23:42. النص في الفان دايك على لسان واحد من اللي كانوا مصلوبين جنب المسيح. ثم قال لي يسوع اذكرني يا رب متى جئت في ملكوتك. العبارة الصغننة دي فيها تحريفين. تحريف منهم الجريك نيو تستمنت فورث ريفايزد اديشن قالت والله مش مهم ان احنا نذكرها لك اصلا، رغم ان انا شايف انها مهمة، ألا وهي ان كلمة يا يسوع بدل اذكرني يا رب لا هي اذكرني يا يسوع، فراح غير يا يسوع خلاها يا رب على اساس ان انت ايه، انت مؤمن وتقي وورع وادركت على طول ان يسوع هو الرب، فحرفوا يسوع ليه يا رب. كل الترجمات التانية بتقول يا عيسى يا يسوع يا يسوع. الانجيل الشريف يا يسوع افتكرني عندما تأتي في ملكك. ايه افتكرني دي؟ ما علينا. الجريك نيو تستمنت اول حاجة الجزء الاولاني ده يا رب، اضافة كوريه يا رب دي موجودة فين؟ بشكل مختصر موجودة في السكندرية والافرامية وانتشرت لغاية ما وصلت للماجوريتي تكست، بس الماجوريتي تكست كاتباه من غير اختصار ووصلت للتكستس ريسبتس. اضافة عادي من القرن الخامس لغاية ما وصلت الماجوريتي تكست لغاية ما وصلت النص المستلم. زيها زي تحريفات كتير. الجريك نيو تستمنت يقول لك طز مش مهم، مش هعرفك ان ده اتحرف لكده عادي، لكن هعرفك على تحريف تاني اللي هو ايه، متى جئت في ملكوتك. هنا في تحريف، فراح كتب لك في الهامش استين باسيليان، ده اللي موجود في البردية 75 والفاتيكانية. الشكل الصحيح موجود في 3 مخطوطات يونانية بس. الشكل الصحيح نصا موجود في 3 مخطوطات يونانية بس، في شكل مختلف في السبيلنج وفي الأسلوب وكده. هو ده بقى اللي موجود في السينائية والسكندرية والأفرامية وواشنطن، وهو ده اللي بقى موجود في النص البيزنطي نص الأغلبية وهكذا. ندخل على التعليق بتاع بروس ميتزجر عشان تفهم. في كذا صياغة للعبارة. الراجل قال له ايه؟ فقال لك although the reading of كذا، الشكل اللي موجود في كذا from one point of view the appearance of being a scribal correction. يعني خلي بالك الجريك نيو تستمنت بتقول ايه؟ هي اللي بتقول من فمك ودينك ايها العبد الشرير. يا عبد يا شرير يا وحش، انت اللي بتقول ان الشكل الاصلي ده مش موجود غير في 3 مخطوطات يوناني بس، يعني مخطوطاتنا مضروبة بالنار. انت اللي قلت. فهو بيقول لك رغم ان الشكل ده ممكن يكون ايه appearance of being a scribal correction، ده ممكن ده يكون تصحيح الناسخ. تصحيح الناسخ ليه؟ عشان الاشكال المختلفة اساليب مش متعودين عليها، اللي هي زي ايه؟ when you come in your kingly power. kingly power عندما تأتي مش في ملكوتك، في قوتك الملكية، حاجة زي كده. وفي شكل تاني بيقول in the day of your coming، اذكرني في اليوم الذي تأتي فيه. ففي عندك أكتر من شكل أصلا،
فممكن بسبب ان انا عندي اشكال مختلفة بعبارات احنا مش معتادين عليها، لا هي في ملكوتك متعودين عليها. هنا بيقولك a majority of the committee preferred it as more consonant with Lucan theology. يعني اغلبية اللجنة قالت لا والله غالبا لوقا كان هيستعمل العبارة دي. طب ما هو ده سبب التحريف. طب ايه تبريرك للتحريف؟ مفيش تبرير للتحريف. أنا سأكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في فيديوهات قادمة بإذن الله عز وجل نستعرض المزيد من النصوص المحرفة المهمة والمؤثرة. مهمة ومؤثرة من ناحية تأثير النص نفسه، أو مهمة ومؤثرة في إنها بتعلمنا قد إيه المخطوطات محرفة وحصل فيها مشاكل كتير جدا. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة، لو انت شايف ان هذا المحتوى يستحق الدعم والرعاية، فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط اسفل الفيديو. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل، لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.